اولا كنهني اللاعبين ديال المقابلة اللي قاموا مقابله كبيرة ومقابله رجوليه ضد un adversaire le tenant du titre et la meilleure équipe اللي كاينه في المغرب. Maintenant, pour pas dire n'importe quoi, جيت راه فرقه كبيره، فرقه صحيحه، الجمهور ديالها، بالمسيرين ديالها، ب le grand effectif اللي عندنا. كنظن بان حاولنا في الاول باش باننا نفكوا الحماس ديال فريق الجيش الملكي ونديروا les transitions rapides باش نقدروا نسجلوا. Malheureusement, on a manqué la dernière passe. La deuxième mi-temps, insistنا على les joueurs ديالنا vis-à-vis les 15 premières minutes، لانه 15 دقيقة الاولى نكونوا حذرين ونكونوا مركزين ونحاولوا نتفاداو les espaces derrière le dos ديالنا. كنظن بانه الجيش قدر يستغل الفرصة وقدر يسجل الهدف. قمنا بتغييرات باش نقدروا نبدلوا مجريات المقابله. Effectivement, تاحت لينا فرص قليله باش ما نكذبوش، لان contre une équipe اللي هي costaud، باش ما نكذبوش، une équipe costaud. كنا على الاقل حنا حاولنا نجيبوا نقطة ديال التعادل باش نبقى كما قلنا le compteur يبقى يدور، ولكن malheureusement ما توفقناش. كنهني الجيش على المقابلة اللي قاموا بها، كنتمنى لهم التوفيق.